J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا ربي. نقولكم مرحبا بكم في هاد النوع تاع les vidéos اللي voilà, c'est pas de mes habitudes ندير لكم des challenges على la chaîne, وقلت pourquoi pas نجربوا deux trois challenges, نشوف اذا عجبكم. Du coup هذا اول challenge راح نديره لكم. اذا تحبوا les challenges كيما هكا ادعموني ب les likes, اكتبوا لي في التعليقات انه عجبكم هذا النوع من الفيديوهات وخليوها ليا وتشوفوا كيفاه تخزت ضي ضي من باي. ما علينا, ال challenge تاع اليوم c'est quoi؟ ال challenge تاع اليوم حضرت voilà quelques produits خفاف ظراف, يعني مش حوايج ياسر. هاد la palette presque راح ندير بها كلش, راح نفيكسي بها le teint, راح ندير بها كلش كلش كلش. راح ندير مكياج خفيف ظريف, ميك اب يومي, ميك اب يعني تروحي تقضي تخدمي به, تقدري تروحي تقراي به, فهمتي كيف ما. Donc voilà, ولكن في 10 دقائق, في 10 دقائق, donc يعني في 10 minutes ça va pas être facile. مع انا عاطلة ونحب ها ونحب. شوفوا باش ما نغشوش, باش ما ها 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 حاجة. لاول مرة يتابعوني مرحبا بكم, ونقول لكم انكم ديروا subscribe و abonner واشتراك, تفعلوا الجرس باش كي ندير les lives ولا ننزل فيديو توصلكم notification. نقول لكم مرحبا بكم مع ال VIP les caviars تاعي. واش قلت انا؟ اكتبوا لي في التعليقات est-ce que صح ولا مش صح. انا قلت نستغل الفرصة بما انه انا حواجبي ماشي حواجبي زعما هكا راح نرسم غير فوقهم, انا حواجبي jamais نرسم فوقهم, لازم نغطيهم باه نعاود نرسم. Donc ندير حواجبي hors caméra ونرجع لكم ونبداو نحسبوا 10 دقائق, ندير الكلش مع بعضها, كلش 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 معاكم, ولكن حواجبي نديرو معايا. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ Parce que حواجبي انا يستغرقوا وقت بزاف. ما علينا, ايا ما درتش like دير like وكتبوا لنا les challenges اللي حابين تاني نديرهم لكم في les commentaires. Voilà البنات, درت حواجبي bien sûr. دركا نجيو نحطو هذاك ال chronomètre, je sais pas واش اسمو, في التليفون 10 دقائق نشوفو. شجعوني شجعوني شجعوني. حتى علاه يا ربي ما كانش ديك اللقطة تاعك تكونوا هكا en face ولا تشجعوني؟ طز. هيا اسكت, واحد ما يهدر. هذوك خانوني concentrer باش نكمل قبل 10 دقائق. هيا راكم bien placés normalement. Non, voilà كيما هكا parce que انا مقدمه واحد ليا هنا. اسمعوا, ديروا like البنات, هي اول مرة ندير challenge, خايفه, j'ai peur. هيا شوفوا, 1 2 3 démarrer. مانيش راح نستخدم fond de teint, رايحة نستخدم تمتم 5 دقائق. استناو استناو استناو, stop stop, اصبر اصبر. لا لا لا, ما تساعدنيش. لا هذا قالك 20 minutes, هذا قالك 10 minutes, هذا اختي ندير هذا خير. ها 10 دقائق démarrer. Voilà, يبقى يهود لي عليا انا داك. Voilà هادي 9 دقائق. معليش راح نستخدم fond de teint البنات, راح نستخدم هاد CC crème. نخليكم les photos تاعهم لهنا. الحوايج غير deux pompes كيما هكا تكوني وجهي كامل. CC crème تاع la marque IT, ماركة كوريه. البنات ديما نقول لكم fond de teint ولا CC crème ولا BB crème ما تبداوش تحطوا في جبهتهم direct, جبهتكم direct باش ما تكلكعش. ابداو دائما بالخدود اللي هي مدية اكبر مساحة في الوجه او الرقبة, واللي يبقى في ال beauty blender راكم توزعوه على الجبهة. Voilà, surtout لي جبهتها صغيرة كيما انا, voilà ما تشوهيش روحك parce que من بعدا يعملك هذوك الخطوط. Voilà اش عليها كي كنت نقرا المكياج كانوا يديروا هاد les challenges. J'aime pas انا être stressée comme ça. راح نحط نقطة تاع anti-cernes NYX, جاي شوية la couleur تاعو رايحة ل orange باش نغطي les cernes parce que البارح ما رقدتش ليلة كاملة, ورايحه نحاول نقعد في هذاك le maquillage naturel, يعني مانيش رايحة نابوزي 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 نابوزي. وباش نجي نعطي اضاءه تحت عيني رايحة نهز هاد l'anti-cernes تاع Tarte, le light medium. هوني voilà le Tarte le Shape Tape القديم مش جديد، parce que جديد c'est une catastrophe. بس نحي les produits اللي خدمت فيهم الهيك. Voilà، شوفوا كيفاش عيني en fait ضوات. استخدمت هذاك اللي جاي شوية على orange باش نغطي الهالات السوداء، وبعدها استخدمت واحد clair عليه. دركا واش راح نجي ندير؟ رايحة بفرشاه كيما هذه كبيرة وهاد ال palette تاع NYX. Voilà، هاد ال palette قلت لكم لازم تكون عندكم، روعه، top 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 top. نجي نثبت عيني وش بيها تحرك كيما ماشي وقتك، ماشي وقتك. راح نجي نثبت كلش. والله دمع ما دمعش، انا rien à foutre، نربح انا هذا ال challenge. ايو والله دمعي منا الغد، j'en ai rien à foutre. هيا نجي نثبتو هذاك le CC crème و l'anti-cernes وكلشي كلشي كلشي. تساوش النيف، ما تساوش النيف، الضربة كل على النيف. نجي نكونتورينغي وجهي يا اختي. راح نستخدم هذا هذا وهذا هاي في الخدود. ما نكتروش، ها قلنا غير تاع قرايه او تاع خدمة. شو راح ندير؟ Contouring تاع عراس. اي هكا باش الوجه يبان شوية مليح. وين هو ال pinceau؟ يوم pinceau، ال pinceau مانيش حابة نهز اي pinceau. الي ولو الي لا، مازالو 6 دقايق. رايحة نكونتورينغي خشمي يا اختي، ولا بغا رايحة نقرا نكونتورينغي شوية خشمي. انا نخرج بهذا الخشب. لا احشمو، خلونا غير نكونتورينغيو شوية خشمنا. ها بشوية الساعة مازالت 6 دقايق، اصبروا. بهاد الواحد بعدا نجي ندير شوية marron، نفس اللون تاع ال contouring نديرو هنايا هاك هاك، on dirait كونتورينغي عينك هكا. Voilà، غير شوية غير شوية غير شوية. شوفوا نقعدو في ال naturel. مزيته شوية CC crème اللي درت هذيك. Voilà، نجي دركا ال blush. ال blush راح نستخدم هذا تاع MAC. اني de toute façon نصور لكم كلش. هذا ال crayon تاع les lèvres راح نستخدم تاع NYX. Voilà، غير نطراسي les lèvres تاعي. من بعد نجي ندخلو لداخل. Voilà، وراح نستخدم هادو في زوج تاع NYX، انا شريتهم في ال coffret. شريتهم في ال coffret تاع نوال تاع العام اللي فات، راهم ناشفين ولكن نديرو ايه؟ Parce que هادو هم الالوان الصباحية. ناشفين ولا ماشي ناشفين اختي؟ دراهم يمشي دراهم حرام. شوية مكسرة مكسرة البنات، كثروا لي المكسره، ماشي 5 6. شوفوا هذه وين طلعت حوجينا. راح نستخدم هذه تاع Tarte، la marque Tarte. اسكتوا درك المكسره، ما نجمش نهضر معاكم وندير المكسره. مكسرة ديروا like عليه، كلنا نحلو فمنا كي نديرو المكسره. ما ديروش ايلاينر، غير مكسرة. ايه ايه هكا نزيدو ضربه هنا كاع كي شكوبي هاد المكسره. اطلع شوية باك، ماشي بزاف، ماشي كي هادوك تاع L'Oréal. ما يبان مازال 3 دقايق وانا قاعدة نهضر معاكم. اسكتوا زبل. ماما معليش، غير هكا باك مكسر سني ونزيد. ايو نزيد شوية couche الثانية وصافي. فيها بركه. انا واحد الحاجة اللي ما نستغناش عليها، رايحة نقرا، رايحة نخدم، رايحة السهره، رايحة ورايحه ندير الخانة هنا. خلوني يا اختي نكتر في الخانات. عندي خانه هنا تاعي، عندي خانه هنا تاني تاعي، خلوني تاني نزيد ندير خانه هنا زعما اي تاعي. اسكتوا اسكتوا. ماما واختي عندهم خانه هنا فوق فمهم طبيعية. يا 2 دقايق. Fixe place، fixe place، parce que نهار كامل فيه رايحين تقعدوا المكياج. فيكسيوه فيكسيوه. Bella ciao، bella ciao ciao ciao. راهو مكياج خفيف ظريف تاع قرايه تاع خدمه. هاسنا نشوف كده من دقيقة مازلت لنا يعني اني اللي كملت قبل 10 دقايق، قولي 2 دقايق. شوف ها مشو مليحة. ها اللي تحب تزيدها تزيد شوية خط صغير بك تاع ايلاينير. ايلاينير شبيلي مانيش عارفه نهضر، ما علينا نزيدو شوية ايلاينر وصاي وفيها بركة. انا كيما هكا نروح نقرا بيه، نروح نخدم بيه، يهبل classe. شوفوا تعدلي هكا، تعدلي في قورتك بس، تعدلي هكا شوية في فيغورتك بس ما تبدليش فيها، يعني تقعد حلوة voilà. مع اي لبسه يجي هذا المكياج. تقدري حتى الناس اللي ما يعرفوش يماكيو في العراس ويحبوا حاجة simple يديروه. هذا اللي درتو قدامكم درك، هاك شفتوا بالوحدة اللي درت بها ال contouring، درت بها غير شوية marron هكا في عيني وجبدتو هاك نفس اللون، نفس اللون تاع ال contouring اللي درتو في عينيا. حلو ولا ماشي حلو؟ المهم انا دوك نصور لكم les produits اللي استخدمتهم الكل، ونرجعوا les sourcils تاعي اللي دائما تسقسوني روفيا كيفاش ديري les sourcils. اللي كان حابين فيديو نشرح لكم فيها بالتفصيل الممل كيفاش ندير حوايجبي و les produits اللي نستخدمهم في حوايجبي، parce que انا je suis en train de faire un détatouage، قاعدة نحي في هذاك ال tatouage اللي عندي من تحت باش نعاود microblading، هذاك اللي يجي شعره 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 وهكا راح ندير هاد la forme بعدا تاع الحواجب. Voilà parce que تجي ياسر مع وجهي. Voilà انا نغطيهم ب l'anti-cernes وبعد نستعمل. المهم اللي حابين نشرح بالتفصيل يقولوا لي ندير لكم في فيديو ان شاء الله، pourquoi pas. واذا تاني عجبوكم les challenges اكتبوا لي في خانه التعليقات. واللي اول مرة تابعني نقولها مرحبا بك، نتمنى انك ديري subscribe و abonner واشتراك وتفعلوا الجرس. كما قلت لكم البنات حابين des challenges اكتبوا لي في التعليقات، وان شاء الله نديرو غير les challenges اللي ضحكوا، نديرو les challenges تاع الماكلة، نديرو les challenges تاع المكياج، نديرو des challenges ياسر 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 ياسر. عندي افكار تهبل تاع les challenges. Donc voilà c'est à vous de voir. ما تنساوش تدعموني ب like. هذيك يا اختي المسمومه يا الحقوده يا الحسوده انت وياها وبلاش like ما نخصوش عليا. هيا بارطاجيو هاد الفيديو مع صحاباتكم وفي les groupes تاعكم تاني تاع الفيسبوك، خلينا نضحكوا شوية pourquoi pas. ونقول لكم نحبكم، love you، نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. Bye bye.